السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده مع بعض هنعمل كيكة حلوة قوي لذيذة وصحية وسهلة بدون دقيق وبدون سكر، وتنفع لأي نوع رجيم انتي بتتبعيه أو أي نظام غذائي أو نظام الكيتو، وكمان لمرضى السكر تبقى حلوة قوي، وكمان تمشي مع أطفالنا في المدرسة. ممكن تديها كده، تحطي قطعة في اللانش بوكس حلوة ولذيذة ويعني خفيفة قوي. عايزين نشوف مع بعض الكيكة الحلوة دي اتعملت ازاي وايه المقادير بتاعتنا. معانا هنا 3 كوبايات شوفان مطحون، تمام، ومعانا 5 موزات، معانا نص كوباية شوفان كامل حبة، عصير ليمونة، ومعانا 3 بيضات، نص كوباية زيت نباتي، معلقة كبيرة بيكنج باودر، رشة ملح، فانيليا، قرفة. والخليط دوت عبارة عن كوباية زبادي، نص كوباية لبن، معانا خل وعسل أبيض. هنا ده الشوفان اللي أنا بستخدمه الكامل الحبة. يلا بينا نشوف مع بعض هنعمل مقاديرنا ازاي والكيكة الحلوة دي هتتعمل ازاي. هتجيبي بولة كده، تمام، يبقى معاكي الهراسة بتاعتك او شوكة، تحطي الموز بتاعك وتهرسيه. طبعا هنا كل ما كان الموز مستوي كل ما هيبقى مسكر معاكي قوي، بس هنا بصراحة برضو الدنيا نتيجة هايلة جدا. هنهرس الموز بتاعنا خلاص، وعلشان تحافظي على الموز ويفضل فاتح ما يغمقش منك ولا يسود، تحطي عصير ليمونة وتدمجي كده الليمون مع الموز. بعد كده هنضيف معانا البيض بتاعنا، وهتحطي فانيليا كده حوالي معلقة صغيرة، وبعد كده هنضيف خل عشان الزفارة، تحطي نقطتين 3. العسل الابيض هنا حسب الرغبة، يعني انا هنا حطيت 3 معالق، انت عايزة تزودي او عايزة تنقصي كل ده حسب الرغبة وحسب التحلية اللي انت بتحبيها. هتدمجي كل المكونات دي كده مع بعض بالويسك بتاعنا، تمام. بعد كده هنضيف الزيت وتقلبي كويس. هنضيف خليط الزبادي واللبن. هنا الزبادي بصراحة بيدي طراوة حلوة قوي للكيكة، بتبقى لذيذة وجميلة قوي وطرية. هتقلبي المكونات كلها سايلة كده ونركنها على جنب. نجيب بقى المكونات الجافة، هنحط على الشوفان بيكنج باودر والملح والقرفة. القرفة حوالي معلقة كبيرة، ولو عايزة تزودي براحتك. بتقلبي الخليط كده مع بعضه الجاف، وبعد كده هنجيب بقى الخليط السائل ونضيف عليه الشوفان واحدة واحدة وتقلبي. اهم حاجه تقلبي كويس عشان ما يكتلش، ما يبقاش مكلكع، تتاكدي ان كله اندمج مع بعضه. تمام كده. طبعا انتي بتبقي مسخنه الفرن بتاعك على درجه 180 درجه، والكيكه هنا بتسيبيها في الفرن حوالي نص ساعه، نص ساعه و5 دقايق، بيبقى نص الوقت من تحت. اول ما بتحمري الجوانب تحطي على طول على الشوايه. بتجيبي صينيه، انا هنا بالبخاخه رشيتها زيت خلاص، وبعد كده هدهن بالفرشه كويس. تتأكدي طبعا لو الصينية بتاعتك ألمونيوم تحطي ورق زبدة. أنا هنا تيفال فبصراحة ما بتلزقش، مجرباها في كذا حاجة. برش هنا رشة شوفان كامل حبة، بحب أنا بصراحة الشوفان قوي. وبعد كده هنزل بالخليط بتاع الكيكة، بصوا القوام بتاعه. نزلي كده بالسباتيولا كله. هخبطها خبطتين 3 كده عشان تبقى كلها بسوا الصينية، متبقاش في حتة عالية وواطية. وهنرش رشة شوفان تاني على الوش، وتدخليها الفرن على درجة 180 حوالي نص ساعة و5 دقايق، وهرجع لكم تاني. كده الكيكة بتاعتنا خلصت. بصوا وشها حلو ازاي. طبعا بتسيبيها تهدى خالص عشان تقدري تفكيها من الصينية وتقطعيها. انا هنا بصراحة حبيت كده اديها تاتش، يعني كده ايه، زينتها كده بصوص شوكولاتة. انتي عايزة تضيفي عسل تضيفي صوص، اي صوص انتي عايزاه برضو بيبقى لذيذ. مش عايزة تضيفي حاجة خالص مفيش مشكلة، بس بصراحة لذيذة وتقدري تاكليها الصبح او بالليل، ما فيهاش اي قلق خالص، تاكلي وانتي مطمنة وضميرك مش بيأنبك. بصوا جمالها. نقطعها بقى مع بعض.
عايزه اوريكم النتيجه وشوفوا شكلها من جوه عامل ازاي، مستويه وطريه جدا وحلوه قوي بصراحه، لذيذه قوي. بصوا كده معايا بعد ما قطعناها، بصوا الكيكه عامله ازاي، ريحتها تحفه اساسا، حلوه قوي لذيذه، وهتعجبكم جدا لما تجربوها. شايفين جمالها؟ وبكده خلاص خلصنا النهارده فيديو النهارده. يا رب تكون الوصفه عجبتكم، ويا رب تكونوا استفدتوا، ويا ريت ما تنسوش لايك سبسكرايب شير وتدوس على زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد. كان معاكم نرمين رضا، السلام عليكم.